ايه الفرق بين السيلر والورنيش؟ سؤال مهم جدا لأي حد مهتم بمجال الفنون والأعمال اليدوية. بالنسبة للشكل، الورنيش بيكون شفاف ومظهره زي عسل النحل ونفس القوام تقريبا، وبيكون بالشكل ده. وده طبعا ورنيش زيتي، لأن الموضوع بتاعنا النهاردة بيتكلم عن الفرق بين السيلر والورنيش الزيتي مش الورنيش المائي. أما السيلر هنلاقيه معتم ولونه مائل للون الكريمي أو البيج الفاتح، وقوامه أتقل من قوام الورنيش بشكل كبير، وده بيكون شكله ولونه داخل العبوة، والقوام بتاعه بيكون بالشكل ده. ونقدر نشوف ازاي القوام بتاعه تقيل بعكس الورنيش تماما. والورنيش والسيلر متشابهين في ان ليهم ريحة نفاذة وقوية. السيلر المذيب بتاعه تنر، اما الورنيش هنلاقي منه اكتر من نوع، وكل نوع ليه مذيب خاص، سواء كان المذيب ده تنر او نفط او اي نوع تاني بحسب الشركة المصنعة. بالنسبة للاستخدام هنلاقي الفرق بينهم كبير جدا. السيلر مادة للتأسيس، اما الورنيش فهو مادة للحماية والتلميع، وهنعرف دلوقتي معنى الكلام ده بالتفصيل. السيلر بنستخدمه على الخشب في البداية خالص، لأنه بيتوغل في مسام الخشب وبيديله قوة ومتانة، وبيعزله وبيخليه مقاوم للمية والرطوبة بشكل كبير، وكمان بيدي للخشب نعومة مع استخدام الصنفرة. والسيلر بيستخدم قبل أي دهان على الخشب، لكن لو هنصبغ الخشب بصبغات الشفافة زي شغل الأسطر فممكن نستخدم السيلر قبل الصبغة، وممكن نستخدمه بعد الصبغة، وممكن كمان نلونه بالصبغة ونشتغل بيهم مع بعض بحسب رغبة كل واحد وقناعته في الموضوع ده. والكلام ده أنا شرحته قبل كده بشكل عملي بالتفصيل في فيديوهات سابقة خاصة بطريقة استخدام السيلر ودهان الخشب، وتقدروا ترجعوا لها. أما الورنيش فبيختلف تماما عن السيلر في الاستخدام، وبيكون آخر حاجة بنستخدمها على الخشب بعد ما بنخلص الشغل بالسيلر وندهن الخشب. يعني الورنيش بيكون هو الطبقة النهائية اللي بنعمل بيها الفينش والتلميع، سواء كان الورنيش لامع أو مط بحسب رغبة كل واحد. السيلر والورنيش متشابهين في إننا ممكن نستخدمهم بفرشة الدهان أو بمسدس الرش. بعض الناس بتستخدم السيلر بدل الورنيش في حماية بعض الأعمال زي شغل الديكوباج وحجر المايكا مثلا، للاستفادة بقوة العزل اللي بتميز بيها السيلر، وبتكون النتيجة جيدة. لو عجبكم الشرح ما تنسوش تدعموا القناة بعمل لايك وشير وكومنت على الفيديو، واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد باستمرار.